الحمد لله ما ندمتش كي جيت الفريق هذا، malgré كيما يقول لك كانوا شي ناس contre عليا اللي جيت، كانوا ناس ما كانوش حابيني في الفريق، mais انا واش نقول لك، سكت وقلت نرجع عليهم في ال terrain، والحمد لله ان شاء الله كيما يقول لك مازال نزيدوا نبرهنوا في الفريق هذا. انا هاد الحاجة تزيد motiver ني كي تكون contre عليا ولا ماشي حابني. خدمت sur terrain، خدمت وفكيت الحاجة الاولى، فكيت بلاصتي، وكيما شفت ال concurrence هذه مليحة للفريق. انا خدمت، قلت لازم نرجع للمستوى تاعي، كما شفت بالثقة تاني تاع المدربين وين يعطوك ثقة اللي عقد عامين في الفريق هذا، pourquoi pas ان شاء الله مادامني انا مرتاح في الفريق هذا، كما يقول لك مانيش نخمم باش نغير فريق، وعلاش لا، لا نكمل في هذا الفريق كامل كيما نقولوا ال carrière تاعي، خاطرش كاين كامل tous les moyens، كاين كلش ان شاء الله. الحاجة الاولى هذا الفريق لازم كيما نقول لك حنا نتعاونوا ك des joueurs، des cadres وكل شيء، نتعلموا نجيبوا كيما نزيدوا les titres هادو اللي راهم محتاجينهم الفريق هذا.